السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفه رائعه جدا جدا. واحد الوصفه هي اللي عالجتني من السعال الحاد، وجيت نشاركها معكم. غزاله بزاف. عندي حامضه مغسوله، واحد طريف ديال السكينجبير طري غير شويه، وجوج كيسان ديال الماء والعسل. كنشدو الحامضه بقشورها بالعظومه ديالها بكلشي ليها، كطيب كامله. غزاله هاد الوصفه والله العظيم، فنه وتجربتي هذه، ماشي زعما غير الحكسور ميسا ليكم. كديروا لها بحال هكا، كتقطعوها، كتحيدوا العظم، واخا كتكون فيها شويه مره ماشي مشكل، المهم كداوي. والله يشافي الجميع اللي كيعاني من شي حاجه، الله يشافيه. هاد الطريف بغيتو تحكوه ديال السكينجبير حكوه، بغيتو تقطعوه غير فحال هكا يقطعوه. انا كندير ليه غير بحال هكا. من بعد كنزيد جوج كيسان ديال الماء، وكنديرهم فوق النار. غيبقى يطبخو تيبقى ليا غير قد هكا نص كاس ديال هاد السيرو، كيبقى منو عقد هكا. ومن بعد نكمل معاكم ونقول لكم كيفاش غنديروا له. البنات انا حطيته دابا فوق البوطه، غنخليه يبقى يتبخ مزيان. شو البوطه مهيله، غنخليه يتبخ مزيان حتى يولي بحال قلت لكم، غيولي بحال السيرو، يبقى فيه غير نص كاس تقريبا، ما واصلش حتى النص. وديك الساعه غادي نرجع معاكم. البنات راني رجعت معاكم، كيبقى على قد هكا صافي، غير شويه كيولي بحال السيرو. كتصفيو حيت كيولي خاطر. من بعد كديروا عليه واحد المعلقه ديال العسل، الا كان عندكم العسل الحر احسن، كيجي زوين بيه. ولا كان عندكم ما عندكمش العسل الحر، كما دابا انا عندي تقادر لي العسل الحر، غندير غير العسل العادي ديال الزمزامي. معلقه كتحركوها مزيان. ثيقوا بيا والله العظيم، هذا الا الدواء غزال، وكينقي الصدر مزيان. الا كان فيه شي ميكروب كينقيه. غديروا هذا وغتشربوه بالليل حتى تخشوا في الفراش، وكتاخذوا هاد نص كاس ديال الحامض والسكينجبير والعسل حتى كتخشوا بلاصتكم، وتشربوه. ما يكون سخون يحرقكم، ويكون شويه دافي شويه، وكتشربوا وكتنعسوا، كتشربوا عليه لا ما لا والو. ومهم غتتبعوا مده 7 ايام، نهار على خو كتشربوا هاد السيرو هذا مده 7 ايام. ومن بعد غادي المهم غتعطيكم النتيجه، غادي تبان لكم في ظرف يومين 3 ايام، غيبان لكم انا راه داك السعال نقص منكم بزاف، ما بقاش كما كان. ومن بعد غديروا سميتو عليه، غتبقاو تشربوا 2 مرات في السيمانه، على حسب الانسان. الا كان باقي فيه مزيان زيدوا شربوا، حيت هو راه ماشي وراه كيشافي ماشي كيضر. والله الا البنات ثقوا بيا، هاد الدواء اللي عطيتكم غزال، وغترحموا ليا الوالدين عليه، وغتشافوه ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. والله يشافي الجميع،
والله يكون مع كل شيء ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لي لايك.